السلام عليكم الزول في اللون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم toujours نجوكم بجديد. اليوم راح proposer عليكم salon repose tête، salon classique ما شاء الله، مخدوم كامل بال simili cuir في ال marron clair. حاب يقول حاجة اللي عاودت ولات بعد ما كانت غايبة على كما يقول لك في العوام الاخرين، هذا على كامل المحلات. هذه الخطرة محلات اثاث ثقة عاودت جاتكم حاجة في ال ancien، حاجة اللي كما تقول باهيه باهيه بزاف، بصح بعقلية جديدة. حاب يقول عقلية 2021. proposer عليكم هذا الصالون، دير لمحه عليهم بعد نكملوا. كما قلت لكم خوتي، الصالون هذايا اللي سميناه repose-tête، خصيصا لانه فيه هذا style، هذا الديكور اللي toujours تحب ديرو هكذا ولا تحب تنقصلو يولي هكذا ولا تهبطو كامل. حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا، شوف هكذا يتبلوكا، هكذا يتبلوكا، هكذا يتبلوكا حتى يولي هكذا. هذا الصالون اللي فيه 6 places كما يقولوا، عنده les pieds تاعو مخدوم كامل بال fonte. حاب يقول حاجة اللي ما تصداش وحاجه solide solide بزاف. l'encadrement تاعو كامل en bois rouge، حاب en bois rouge، حاجة solide solide. La finition تاعو ها قدامكم، شوف 3 places تاعو، شوف 3 places تاعو كامل bien fini. حاجة ما شاء الله. نصور لكم حتى ال derrière تاعو. هذا الصالون اللي راهو كما يقول لك متواجد عندنا في محلات اثاث الثقة. خاوتنا الصالون هذا repose-tête راهو السعر تاعو ب 15 مليون و800، نوصلوه لجميع الولايات. اتصلوا بينا نوصلوا لكم الامانة حتى للدار وخلص في دارك. اي مشكل رانا هنا باش نتحملوا المسؤولية، راه فيه même ال garantie تاعو. واش نقول لكم في الاخير، بارك الله فيكم، اتصلوا بينا، كثروا لنا من ال j'aime، abonnez معنا، واخر الكلام سلام.